دائرة التمثيليات في إذاعة دمشق تقدم قالت أنا المراية، أنا الكرسي، أنا العطور، أنا المفتاح، أنا الإبرة. قالت لي الأشياء، قالت لي الأشياء، قالت عما تشاء، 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 قالت لي الأشياء، قالت لي الأشياء. التأليف فريال أحمد. الإخراج أحمد فراج. أنا النقود. قالت لي الأشياء، قالت لي الأشياء، أنا النقود، يعني المصاري، يعني الفلوس، الماني. بتحكم بمصير الناس والدول، وهن بظنوا إنهم عم يتحكموا فيي. يعني أستاذ ما بيطلع لي قرض على راتبي إلا 75,000 ليرة؟ لا والله يا سيد سومر، للأسف استكملت وراء المعاملة، كفلاء، بيانات بالرواتب، صور الهويات. ايه كلهم جاهزين. عظيم عظيم، هات وراءك لشوف. شرف. لحظة، شرف. هي رقم وتاريخ المعاملة، بتراجعنا بهالتاريخ. هات لشوف يا حبيبي. 15/7. الله يخليك يا أستاذ، والله مضطر على المصاري كتير. أخي حسب الدور، شو بعمل لك يعني؟ لا إله إلا الله. يا إلهي، هذا قديش بده يقبض؟ شي كذا ألف. وهذا جاي يحط بالبنك مدري كم مليون. آخ يلعن أبو المصاري. بس لو أعرف مين اللي اخترعها. أيوة، سبني لقلك يا سومر. يعني أنت بترضى حدا يسب لك أبوك ولا أخوك؟ روح إن شاء الله يأخروا لك القرض شي شهر زيادة لشوف شو بدك تعمل بلاي. قالت لي الأشياء. عاش الإنسان البدائي على جني الثمار والصيد بشكل جماعي، وكان رئيس القبيلة هو الذي يوزع المنتجات بين الأفراد. ومع تطور الإنتاج صار لابد من تبادلات مع قبائل أخرى على شكل مقايضة، أي سلعة مقابل سلعة. ومع ظهور حاجات جديدة مع تطور الحياة وتعدد السلع وزيادة الإنتاج، بحث الإنسان عن وسيلة أخرى غير المقايضة، وهذا أدى إلى ظهور النقود السلعية، بحيث تمثل سلعة معينة قيمة نقدية يشترى بها أي سلعة أخرى. بعض الشعوب اختارت الماشية، واختار غيرها القمح أو الملح، وسميت تلكم السلع سلع المحاسبة. ثم اختيرت المعادن الثمينة الذهب والفضة كنقود لأنها سهلة التجزئة والتقسيم والذوبان والحفظ والمقاومة، ولأنها نادرة. وتلك كانت بداية رحلة النقود في العالم. شو معلم؟ يا ريت ترجع لي الليرة اللي ضلت لي لو سمحت، لأني نازل من الميكرو بعد شوي. وشو بدها تعمل لك الليرة يا بي؟ أخي إذا الليرة ما بتعمل شي، ليش بدك تاخدها مني زيادة؟ اجرة السيرفيس 9 ليرات مو 10. لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله لقيت لك ليرة فراطة. شرف أخي. هات سيدي كتر خيرك. وين نازل أنت وليرتك؟ هون على اليمين.
بس بيسبوني، لا وبيتمسخروا علي كمان. هلأ السيد سومر متفق يلتقي مع خطيبته بهالمطعم. إن شاء الله تكون دبرت له 1000 ليرة من أخوها، لأنه مفلس وما معه إلا 100 ليرة. والله داء خلقي من هالحالة. يا ربي والله فتل راسي. هي سومر بيك، لك حاجة والله دوختني وانت عم تبرمني وتفتلني على هالطاولة. لشوف إذا حنان دبرت لي المصاري ولا لا. هي الليرة رح شوف طرة ولا نقش. إذا طرة في مصاري، إذا نقش راحت علينا. ما كنتوا تبطلوا ولا هاللعبة السخيفة، ولك شيل ايدك رح اختنق. إن شاء الله طرة يا رب. طرة حلو، إن شاء الله خير. لك وين راحت الليرة؟ لك وينها؟ ولك أنا هون صرت تحت الطاولة اللي وراك. اف شو هاد؟ الأرض هون مجقجقة، مي وشاي ووحل. اي والله لو رموني ببحيرة الأماني بروما وتمنوا شي أمنية يا عزيزة ما كنت زعلت، بس هون. ماما لقيت ليرة تحت الطاولة، شو بدي اشتري فيها؟ ولا شي، حطها هون فوق 50 الورق، هدول بخشيش للجرسون. يي مرحبا، كيف أحوالك يا مصاري الورق؟ يعني ماشي الحال. إيه لا شو ماشي الحال؟ أحوالك عال العال، كل العالم عم يتهافت عليكي. الحسرة علينا نحن المصاري الحجر. بس الله أيام زمان قديش كنا عيلة كبيرة ومحبوبة. تتذكري إخواتي الصغار، النص فرنك والفرنك والربع ليرة والنص ليرة. تتذكري كيف كانوا الأهالي يفرحوا أولادهم بالعيد ويحطونا بإيدين الأطفال عيدية، وكانوا يشتروا فينا البالون واللعبة وغزل البنات والسكاكر وغيره. معك حق، بس نحن مو أحسن بكتير. وكيف بقى؟ صحيح خففنا عن الناس عبء كبير بالوزن والحجم والقيمة، بس كتيرين ما بيعاملونا باحترام. اطلعي مثلا على خطيبة السيد سومر صاحبك، شايفة كيف عم تجعلك المصاري؟ قال شو؟ هي بتحتقر المصاري وما بتسمح لها تتحكم فيها. شايفتها. منيح اللي جيت على هالطاولة وما بقيت هونيك. وهذا بيمسكنا وإيديه كلها مازوت، والتاني إيديه شحم ولا دهن وريحة لحمة أو سمك. لا والسمانة مفتكرين إنه نحن جزء من دفتر سمانة بيجمعوا وبيطرحوا علينا. شوفي هون كتبوا علي بالقلم الأحمر، ومن هون انشق كتفي، والطرف الثاني عليه الزيق أتقل مني. عداكي عن اللي بيحطوكي بجيبة الصدر ومعك قلم حبر، وبيطوف هالقلم عليكي وعلى القميص يا حبيبي. مع إنه بعض الدول بتجازي اللي ما بيحافظ على أناقة ونظافة النقود، وممنوع المواطن يطويها إلا طوية محددة وبمحفظة نقود خاصة وأنيقة، لأنه احترام عملة البلد من احترام البلد. وينك؟ نعم. هلأ فكرك نحن المصاري إذا عملنا إضراب ما منشل العالم؟ عائلتنا كبيرة كتير بالعالم. فعلا كبيرة كتير، والله ما بعرفهم كلهم. يعني عندك الدينار والدرهم والجنيه والريال. ايه وفي الين الياباني، حرام أنا كتير بحبه وبتعاطف معه. وفي الليرة والفلس والقروش والدراخمة والمارك والكرون. وعندك هدول المنزعين، الدولار والجنيه الاسترليني واليورو. بس دخيلك خلص، هدول لا تجيبي لي سيرتهم، مو ناقصني اكتئاب. قالت لي الأشياء. يعود أصل النقود الورقية
إلى عهد اليونان والرومان، عندما اعتاد بعض الناس على إيداع ما لديهم من أشياء ثمينة وذهب وفضة لدى بعض التجار، وحصلوا بالمقابل على شهادات إيداع أو وثائق تداولها الأفراد لثقتهم بأولئك. ثم عرف هذا النوع من التداول الوثائقي الورقي عند صيارفة إيطاليا، خاصة البندقية، ثم هولندا، عندما أصدرت البنوك شهادات إيداع وفق نموذج محدد، وصارت فيما بعد نقوداً ورقية. ملاحظة يا ليرة إنه ما إجا حدا أخذنا عن الطاولة لهلا؟ بيكون الجرسون مشغول شوي. يلا فرصة نشم شوية هوا نظيف ونتجاذب أطراف الحديث. عم تحكي مثل الأدباء والحكماء. ليش قليل اللي قالوا الحكماء والأدباء والفلاسفة عن المال، لحتى الناس يعرفوا إنه السعادة والصحة مو بجمع وكنز المال. بس قلال يلي بيصدقوا هالكلام. اسمعي ابن الرومي شو قال. أبقيت مالك ميراثا لوارثه، فليت شعري ما أبقى لك المال. القوم بعدك في حال تسرهم، فكيف بعدهم حالت بك الحال. ملوا البكاء فما يبكيك من أحد، واستحكم القول في الميراث والمال. بيقولوا ستك زنكيلة وفي معها ليرة، وجدك عم يشرب أرجيل ويحكي لحكاية. بيقولوا ستك زنكيلة وفي معها ليرة، وجدك عم يشرب أرجيل ويحكي لحكاية. مليح كتير مليح ريح بشيح بريح الليلي بدنا نفزعها وناخد كل اللي معها. قلدوا للواوي عو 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 عو، قلدوا للبسي نو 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 نو، وانا الصبع نو. بشتكي بوم طالعين مفزع ستي. بشتكي بوم ليلي جدي وليلي ستي. بشتكي بوم. أجرى أحد مراكز الاستطلاع الأمريكية دراسة عن المال والسعادة، وكانت النتيجة أن 49% من المشاركين أكدوا أنهم سيكونون أكثر سعادة بامتلاك المال. ورأى الباقون أن وجود علاقات عائلية طيبة وأصدقاء مخلصين وعمل محترم أهم من المال. صدقيني أنا بحترم آراء القسم الثاني، وبتمنى لو كل الناس يعرفوا إنه المال وسيلة وما غاية. اسمعي هالمقطوعة الزجلية اللي كتبها الشاعر ماجد حمدان شو بتقول. هي أنا كتير بحبها، اسمعي. هي أصل عقد التجارة والصكوك، فيها القادم صورة وفيها الملوك، من دونها ما عاش جدك أو أبوك، ولا قدرت انت تساعد اللي بيقصدوك. تخلص بنص الشهر مع الموظفين، ومن دونها بيسكروا كل البنوك. قالت أنا المراية، أنا الكرسي، أنا العطور، أنا المفتاح، أنا الإبرة. قالت لي الأشياء، قالت لي الأشياء، قالت عما تشاء. قالت لي الأشياء، قالت عما تشاء. الموسيقى سمير قصيباتي. قالت لي الأشياء، قالت عما تشاء. يساعد في الإخراج أحمد خضور. المخرج المنفذ نادية حمود.
قالت لي الأشياء. وتحية من فريال أحمد وأحمد فراد.